بيتنا نفسه استوها جايبه، وهاي البزونة مالتكم تمومو من مو مامو الصبح لليل، ما تخلينا ننام البزونة. هسه شنو رايدين من عندنا؟ نريد فصل عشاير. هسه ابوي انت يا شيخ العشيرة، والله سويت السالفة بعيرة. ترى انبعر بالسالفة. هسه رجال شكبرك شقدك حطيت بالك يم البزون؟ انا كبير ابو حطي، لا اخذ ولا اعطي، وتيجي هذا انت ام البزون ما تعرفون هسه شنو راح اسوي بيها. هسه يا عمي على كيفك ويانا، احنا راح نعطيك حقك وزايد، بس عن البزون ما راح اعطيها. عندكم مهلة منا لليل، اذا البزون بقت هنا ما راح تصير زين. يما هنا يا يما جاي يهددني باب بيتي، اموت بزونتي. ايش عناد بيكم؟ راح اخلي البزونة وشوفوا شو تسوون بينا، خلي سووه. اها العاد انتظرونا منا لليل، شوفوا شو راح نسوي بيكم. اشو بزونتنا مدهربة صايرة، بس لا حامل سواها عتوي الجيران. يا ستار جايتك ام عليوي ام عتيوي، عتوي الجيران فضحنا بين العربان. عزي. وين وري انا جوعان، لحقيني بالاكل. عندنا كبة تريد تاكل؟ نا الكبة تسوي لي نفخة ببطني وغازات وتسوي لي طيط، ما اريدها، راح اموت من الجوع. عندنا كباب تريد كباب؟ ما اريد الكباب، يسوي لي جالي. تريد بطاطا مقلية؟ ما اريد البطاطا، الدين مالتها يموتني، عندي كوليسترول. لا شو تريد؟ اختار بسرعة شئت. جيبي لي بصل وخبز. منو بالباب؟ منو يدق الباب؟ خلينا نشوف منو هذا اللي داق الباب علينا. ايش قررتي حجية نورية؟ تعطينا البزون لو نهجم عليكم ناخذها انتم تضطرون ان نخابر الشرطة عليكم لان جاي يسوون ازعاج. شلون؟ انت تهددنا بالشرطة؟ يا قاع شقي وبالعيني، يا قاع شقي وبالعيني. بويا حميد روح اجمع لنا العشيرة كلها وتعالي هناني. اي بويا. اتنص فصلية الك، اخذها وروح. شنية؟ اجتك مرة هدية فصلية. مقبولة الفصلية، جيبوها. ها ام عليوي انت موافقة على هذا الرجال؟ ايه موافقة عليه، يوم الهنا والزفة قريبة. يلا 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 يلا. هاليوم تصير مقاصب، هاليوم تصير مقاصب، والمهيد بجمهور ريال اليوم تصير مقاصب، اليوم تصير مقاصب، يدني بشهن المضمومة وبالهيد المسمومة بين الدقة. يا ام عليوي لا تنسين اللي عتيوي تاخذي وياك. شنو؟ عندك عتوي؟ انا شردت من البزون طلع لي عتوي.